كاف تعاقب الجزائر اليوم بعقوبة خطيرة 300 ألف دولار بعد تخريب الجمهور الجزائري ملعب مراكش بعد إقصاء الجزائر. صراحة لقد أصبحنا أضحوك أمام المغرب بعد هذه التصرفات الغير أخلاقية من الجزائريين. صور العنف هذه اللي راهي تحدث بين جارين ما يفرق بيناتهم والو، هبطة. لماذا وصلت الامور الى هذا الحد؟ من المفروض عرس لما يلعبوا مباراه تاع كره القدم يجوا للنص منا ودوزيام تريبين يكونوا واللي يربح بصحته ويروح للدار، لكن الامور تجاوزت كل الحدود امام صمت رهيب ورهيب جدا. لهذا الان على الاتحاديه بما انه رئيس الاتحاديه هو وزير الرياضه، راهي الامور راهي هنا في العاصمه ما راناش حتى خارج الوطن، خارج ولايه الجزائر لا نريد ان نشاهد مثل هذه الظروف. لكن ما يحدث بين هذين الفريقين العريقين، جو دي بيان ندير سطرين عريقين، كان عندهم دي جوار لعبوا في ليكيب ناسيونال كامل، علاش توصل الامور؟ وجيران وحباب واصدقاء. ربما قاسي سعيد معايا هنا. محمد، ما تعليقك على هذه الفتنه؟ لكن ما تتجاوزش الامور باش نشوفوا صور. واش نقولوا حرام والسماح وينديروا مبادره صلح ويدخلوا بعض السلطات المحليه من اجل باش يبانوا زعما في الصوره، باش يبانوا بانهم يقوموا باعمال خيريه. لا، قوموا بالاعمال الخيريه الان، رغم اننا نعلم بانكم تؤججون نار الفتنه بين لي دو غالري، وبالادله الدولة الجزائرية واقفة وعليها أن تتدخل لوقف هذا العنف، لأنه هذا الناس هادو أبناء بلد واحد، الذي حدث بين الجيران. شفنا ما حدث سنوات كثيرة وعديدة على مر السنوات، لا شيء يحدث بين هذين الفريقين الجارين. تلقى في عائلة واحدة، تلقى لحب الجزائر، حتى في المدرجات ما نقدروش نخيروا، ما نقدروش نقولوا هذا خو هذا ولا هذا وليد عمه ولا هذا وليد حومت هذا، ولكن ما يحدث حتى شيء رغم الحساسية الكبيرة اللي كاين بين لي دو غادري. كي تخسر هذا يهبل هذا، كاين حساسية وكاين خسارة تأثر كثير. لكن الذي يحدث في فريقين جارين واحد اخرين يندى له الجبيل. وعلى وزير الرياضة ورئيس الاتحادية والي ولاية العاصمة، نقولها والي ولاية العاصمة أيضا. لماذا؟ لأنه أصبح غير مقبول تماما، وبحقك حتى وما تجيش لا جالري نشاهدوا صور مثل هذه المجزرة ملعب. ورانا رايحين هكذا، خاصة وباش يدير شعبية ربما عند الناس، يحب يبين روحه باللي هو زعما يحب الفريق أكثر من الآخرين. وحنا نحن له بالمرصاد، لأنه الدولة الجزائرية فيها رجال ما يحبوش مثل هذه الصور. نسكن في الحدود، يعني في الحدود نبي. نعم. قلنا للماضي رضوان الاشياء ما كانتش موجوده، ولا مره صارت في وقتنا حنايا ولا في وقت اللي قبل هنايا، رغم انه كان عندكم فرق عريقه وكان تلعب كره قدم. الغريب يعني تقريبا بلديتين تحكم فيهم دائره واحده اللي هي دائره تاع لوساندي. فريقين عريقان كما قلت انت، مدرستين يمدوا تقريبا عدد كبير جدا من المنتخب الوطني. نعم. وتقريبا 10 لاعبين شاركوا في المونديال ما بين هاد الزوج فريقين هذوما. اليوم كاين كراهيه لماذا؟ شكون اللي ولد هذه الكراهيه؟ لست ادري. يعني المناصرين تاع القبه تاع لوساندي، واحد ما ولا يروح كي يلعب بيكيب وحده ما تروح لعند هذه. هذا سيت اون فيت اون افون رضوان. هذا هو الحل السهل اللي صابوه. هروب الى الامام هذا هو الحل السهل. حاولنا عده مرات نديروا يعني لقاءات، درنا لقاءات وتكلمنا ولكن ما كاش الحل حقيقه. كي تكون الناس وراء هذا الامر زيد تاجج الفتنه ما تقدرش تمشي هذا اللقاء. ما صبناش الحل. المقابله الاخرى اللي تاع 20 اوت يعني ما كاش المناصرين، تقريبا كان المسيرين تعاونوا مع هذيك البولاي الصغير هذاك، حتى ما تشوفش غير خارج الملعب. ما كان كوره، ما كان والو، ما كان لعابه، ما كان ولد زيدان، ما كان ولد والو، تير كادري على الشبكه ما كانش، ودروك راك عاد تبرر وعاد خارج بالفيديوهات وتزيد تتهم تقول نيجيريا ما غاديش توصل للنهائي. شكون انت؟ وعلاش راك تتهم هكا؟ زعما باغي تشكك في كاس افريقيا ديال المغرب، زعما ما داتوش على الصح. المغرب اقسم لك بالله ولعبت معاها في النصف النهائي تبهدلنا ب5-6. ونيجيريا هذه اللي صغرت بها غتعطيها 3 4 نورمال. هذه في بلدي. المغرب فريق قوي،
ان شاء الله نهار توصل نهار داو كاس العالم الشباب داو بكولاسه، نهار داو ثالث في الاولمبياد كولاسه، نهار داو كاس العرب كولاسه، داو كاس المحلي كولاسه، داو كل شيء كولاسه، نهار وصل الرابع عالميا كولاسه. يعني عندكم فكر مراضي، فكر مراضي. ان شاء الله في 2026 عاود يوصل نهائي كاس العالم تخرج لنا تقول غتقول كولاسه. مرض على راسك حفيظ دراجي وراك مريض، راك عايش بواحد المرض ما عرفتش. الناس ديال ملاعب عالميا انت باغي تنقص من التنظيم. هو صلاح بنفسه قال لك احسن تنظيم، قال لك اول مره في التاريخ نحضر كاس افريقيا، قصفعكم كاملين، عيطوا صفعكم، الاتحاد الجنوب افريقيا العدو تا هو العدو المغرب وصفعكم. يا ما تبقاوش السينيغال راه مبهدلينكم، الكوتيفوار صفعوكم، كاع اللي خرجوا كاع الدول اللي خرجوا من المغرب قال لك احسن تنظيم في كاس افريقيا. تونس هي تالي الشعب ديالها خلاها نقيه، الشعب ديالها الشعب المغربي يقول لك مرحب به لانه شعب مضياف، شعب ما شاء الله. حنا مالنا درنا هكا، مالك هما الاعلاميين درتو هكا، مالك حافظ الدراجي ولي دير هاك، مالك مقروش من المغرب، مالك باغي دير والمغرب العالم ديالو طالع توجور في السماء، البنيه التحتيه ديالو تهضر عليه. اصاحبي نيجيري في الاكس راني حطيت لك قبيله التصويره، نيجيري في الاكس تعرف قال لك من احسن الدول في التنظيم، قال لك ما نقدروها. كاع العالم كاع الافارقه فرحين بالمغرب الا انت اللي مقروس، الا انت الوحيد اللي باغي تنقص من هذا انجاز عالمي، باغي تخدم الاجنده ديال قطر لانهم قطر قال لك احسن كاس العرب احسن كاس افريقيا. هذه هي اللي خدام فيها، خدام الاجنده ديال السياد القطريين وخدام الاجنده ديال اللي راك تعرف انت بالتليفون، باش هذوك باش الشعب مسكين ما يشوفش المغرب. شوف المغرب غادي يبني احسن ملعب في العالم، 2028 غادي يكون جاهز لكاس افريقيا ديال 28 اللي غادي تكون في المغرب، وغادي تولي راكعا للمغرب. سي ولا انسحاب الدور ومن ضرب قول انسحاب ومن ضرب دير انسحاب، من ضرب علينا الانسحاب لانه ما غاديش تقدر المغرب في البنيه التحتيه رائعه، في المواصلات، في كل شيء، في الفنادق موجود الخير في كل شيء. علاش راك تدور دير هكا؟ لا صاحبي راك توه في راسك. علاش وليت صغير؟ والله الا وليت صغير قدام الاعلام المغربي وقدام اللعابه ديال المغرب الكبار، ولا وليت صغير. بدر الدين الادريسي قبيله قال لك اودي هذيك راه ماشي بيلانتي، ماشي ضربه له في يدو، ضربه له في رجلو، طالع على يدو، راه ما تنحسابش، القانون تبدل. بصح انت مازال عايش في القانون ديال 1960، الله يحسن عونك. بهدلتونا صاحبي، كرهتونا في جد البالون، كرهتونا في جد الكره.